السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناة بالحاج ايكونوميست. نتمنى من الله أنكم تكونوا على خير إن شاء الله. وما زلنا في سلسلة شروحات الضريبة على الشركات أو ما يعرف بالياس. في الفيديو الماضي شفنا التريتمون ديال لي زانتيري وشفنا التريتمون ديال لا تاكس سور لي برودوي دو بلاسمون أو ريفوني فيكس، يعني لا تي بي بي ار اف. شفنا كيفاش هادوك لي زانتيري فاش يكونوا بوت شنو هو لو تريتمون تنديرو لهم، شفناهم فاش يكونوا عاوتاني بالنت شنو هو لو تريتمون تنديرو لهم. في الفيديو د هاد النهار إن شاء الله غادي نشوفو التريتمون ديال لي برودوي امبوزابل، ولكن هادوك لي برودوي نو كومون. هادشي اللي غادي نشوفو هاد النهار إن شاء الله، ونبداو على بركة الله. لي برودوي نون كورون، فاش نقولوا لي برودوي نون كورون راه سيتادير راه تنعنيو تنعنيو بها لي برودوي اكسيبسيونيل، يعني هادوك البرودوي اللي ما عندهمش هاداك لو كاركتير كورون، يعني ما تتقبطهمش لونتربريز ديما، يعني تكون عندهم واحد ليكسيبسيون، تيكونوا مرة غار فاش لونتربريز تتقبطهم. هذاك الشيء باش قلنا دي برودوي نون كورون، وهذه هي النقطة الثانية، لحقاش النقطة الأولى شفنا فيها لي برودوي كورون. اليوم غادي نشوفوا لي برودوي نون كورون اللي هما بيان سور امبوزابل. شنو تلقاو في هاد لي برودوي نون كورون ولا اكسيبسيونيل؟ تلقاو أول حاجة تلقاو لي برودوي دو سيسيون ديال لي زيموبيليزاسيون، يعني تلقاو هذاك لو بري ولا هذاك لو برودوي باش بعنا واحد ليموبيليزاسيون، سواء كانت انكوربورال ولا كوربورال ولا فينونسيير. وبيان سور هاد لو برودوي هذا فاش نبغيو ندوزوه في السي بي سي، يعني في لا بارتي ديال لي برودوي، راه سي ان برودوي تيدوز بلو مونطون اور تاكس. راه اور تاكس يدوز، ما تيدوزش بلا تيفيا، بقاش قلنا بأن لا تيفيا نو كونستيتيو ني برودوي ني شارج بور لونتربريز. لونتربريز ني كان انترميديير ما بين هذاك ما بين المشتري و ليطا. لونتربريز دير غير لا كوليكت ومن بعد تتفيرسي هذاك الشيء، نو كونستيتيو ني برودوي ني شارج بور لونتربريز. à appliquer le même montant de la TVA le jour de l'acquisition. يعني لونتربريز فاش تبغي دير واحد لا سيسيون ديال واحد ليموبيليزاسيون، مثلا ديال واحد الماتيريال دو ترونسبور، فاش تبغي تبيعو راه هذاك لو مونطو ديال لا تي في باش شراتو النهار اللي شراتو، مثلا شراتو بواحد المبلغ اكس، هذاك المبلغ اكس فيه واحد 20% من هذاك المبلغ فيه ديال لا تي في 20% ولا 10% اللي بغيتو. 20% من هذاك لو مونطو ديال هذاك الماتيريال دو ترونسبور راه ديال لا تي في. يعني نهار عاوتاني تبغي تبيعو بعد ما دازت واحد العامين ولا 3 سنين، بغات لونتربريز تبيع داك الماتيريال دو ترونسبور، راه في هذاك لو بري ديال السيسيون ديال هذيك ليموبيليزاسيون خصها تزيد ديك 20% ديال لا تي في باش شراتو. يعني appliquer le même montant de la TVA le jour de l'acquisition. يعني المونطو ديال لو طو ديال التيفيا باش شراتو هو لو طو ديال التيفيا باش خصها عاوتاني تبيعو. وبيان سور راه هذاك لو بري ديال السيسيون راه تيكون بيان سور اور تاكس امبوزابل اور تاكس. ولقينا بان هذاك البري دو سيسيون فيه المونطو ديال التيفيا، راه خصنا نقصو منه المونطو ديال التيفيا لحقاش إلي امبوزابل بوغ لو مونطون اور تاكس. بور لي سوبفونسيون ديال ليكيليبر كي تعرفوا راه عندنا ثلاثه ديال الانواع ديال لي سوبفونسيون. كاين لي سوبفونسيون دانفستيسمون، كاين لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون، وكاين لي سوبفونسيون ديال ليكيليبر. نبداو بلي سوبفونسيون ديال انفستيسمون. لي سوبفونسيون ديال انفستيسمون تلقاهم هادو في الكلاس 1، يعني تلقاهم في فينونسمون بيرمانون. هادو واحد المساعدات، اما تقدر تكون ماديه ولا تقدر تكون عينيه. يعني ماديه يعني تقدر تكون الدوله تتعاون الشركه بمبالغ ماليه باش انها مثلا دير لاكيزيسيون ولا تشري واحد الماتيريال، ولا انها تنتج واحد الاله اللي بها تقدر تزيد تقوي لاكتيفيتي ديالها. على داكشي باش قلنا سوبونسيون دانفستيسمون اي سير بور فينونسي واحد لانفستيسمون. يعني ما تنساوش لي سيكل داكسبلوط، ما تنساوش لي سيكل ديال لو بيلون. غتلقاو السيكل دانفستيسمون هو الفوقاني، لحقاش في السيكل دانفستيسمون تلقاو في لابارتي غوش تلقاو فينونسمون بيرمانون، اون كونتر بارتي تلقاو في لاكتيف ايموبيليزي. هذا هو لو سيكل دانفستيسمون. يعني سوبونسيون دانفستيسمون ديستيني بور فينونسي واحد ليموبيليزاسيون، ما تنديروش بها الفينونسمون ديال ليكسبلوطاسيون ولا حاجه اخرى. داكشي باش قلنا سوبونسيون دانفستيسمون. وغادي هذيك السوبونسيون فاش تنقبضوها تنشريو بها اما ماتيريال ولا تنصاوبوا بها واحد لو ماتيريال. علاش هذيك لونتربريز تطيح في واحد الضائقه مثلا ماليه ولا الى اخره، والدوله تتبغي تحاول تنقذ ديك الشركه. يعني هذيك الشركه بيان سور كتعرفوا راه تخدم واحد المجموعه ديال العمال، وكل عامل راه بيان سور راه تعيش واحد المجموعه ديال الاسر. يعني لونتربريز باش ما طيحش في لافايات ويخرجوا دوك الناس، هذوك العمال يخرجوا للشارع، يعني الدوله خصها ضروري تساعد ديك الشركه. هذيك باش تعطيها السوبونسيون ديال الانفستيسمون، يعني باش تعطيها واحد الدفعه جديده، تضخ واحد الدماء جديده في الشركه باش انها تزيد دير الاكتيفيتي ديالها وتزيد تقوى.
بالنسبة للسوبونسيون ديكسبلوطاسيون اللي شفناها في لي برودوي كورون، هذه بيان سور راه كيما قلت لكم راه سي ان برودوي هي كورون، يعني تتكون ديما تتعطيها الدولة تتعطيها للشركات. علاش؟ لحقاش لونتربريز تكون مثلًا تنتج واحد المنتوج اللي هو سوبفونسيوني باغ ليطا، واحد المنتوج اللي الدولة تتكون تتفرض على الشركات الثمن باش يتباع. مثلًا إما المنتوجات اللي عندها علاقة بالقمح، ولا المنتوجات اللي عندها علاقة بالسكر، ولا بالغاز البوتان. هادو واحد المنتوجات اللي الدولة تتفرض على الشركات تقول لهم ها المبلغ، ها لو بري باش خصكم تبيعوا هاد المنتوجات هادي. يعني إلا ما عرفتش أنا واش عمركم خدمتوا في الكونطابل أناليتيك شي كا بحال هاكا اونتربريز تدير مثلًا البرودكسيون ديال لا فارين، ريزولتا أناليتيك فاش تدير البري دو فونت باش تبيع للشركة هذاك المنتوج وتتنقص منه الكود روفين تخرج لك ريزولتا نيجاتيف. يعني هذاك البري دو فونت باش تبيعو لونتربريز هذاك المنتوج ديال هذيك لا فارين اللي نتجات راه انفيريور بزاف من لو كود روفيان. علاش؟ لحقاش الدولة اللي تتامبوزي على الشركات تقول لهم بشحال غادي تبيعوا هاد المنتوجات، وبيان سور اون كونتر بارتي بور كومبونسي باش تغطي هذاك الخسارة ولا هذيك لا بيرت. راه الشركة راه الدولة ليطا تتعطي للشركة تعطيها واحد لا سوبفونسيون واحد المساعدة مالية سو فورم سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون. هذاك الشيء باش سميناها سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون، يعني مساعدة بور كوفرير هذيك لا بيرت ديكسبلوطاسيون. لحقاش هذيك الاكسبلوطاسيون كما قلت لكم راه عندها علاقة بالاكتيفيتي برانسيبال د لونتربريز. وفي هاد لو كان اللي عطيتكم ديال لا فارين، يعني الاكتيفيتي برانسيبال ديالها هي لا برودكسيون ديال لا فارين. اعتذر. بالنسبة للسوبفونسيون ديال ليكيليبر، سوبفونسيون لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون ولا سوبفونسيون ديكيليبر راه بجوجهم سون امبوزابل بور لو مونتو اور تاكس. بالنسبة للسوبفونسيون ديكيليبر حتى هي كما قلت لكم بحال السوبفونسيون ديال ليكسبلوطاسيون، غير هادي عندها واحد لو كاركتير نو كورون. راه دايوغ هانتوما شفتوها راه كاينة في لي برودوي نو كورون. الأخرى لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون راه كاينة في لي برودوي كورون. هادي عندها واحد لو كاركتير نو كورون، يعني مرة عاد تقدر لونتربريز تشدها. شنو هي هاد السوبفونسيون ديكيليبر؟ هادي واحد المساعدة حتى هي مالية تعطيها الدولة ولا لي كوليكتيفيتي لوكال، يعني الجماعات المحلية تعطيهم الشركة باش تكومبونسي واحد لا بيرت. علاش؟ لحقاش هاديك لاكتيفيتي تدير ديك الشركة إلي نيسيسير عندها واحد لانتيغي جينيرال، يعني عندها واحد المنفعة العامة. يعني وهي هاديك لاكتيفيتي تدير هاد الشركة إلي نون رونطابل، يعني غير مربحة. ويعني بور ايفيتي كون لونتربريز أنها طيح في لافاييت، هاد الدولة ولا لي كوليكتيفيتي لوكال تعطيو لهاد الشركة هاد لا سوبفونسيون باش انهم ايكيليبريو اونتر لي برودوي اي لي شارج، باش ان لونتربريز ما طيحش في لافاييت وتكمل لاكتيفيتي ديالها، لحقاش تنتج لنا واحد المنتوجات ولا تدير واحد لاكتيفيتي اللي عندها واحد المنفعه عامه، يعني عندها واحد لانتيغي جينيرال. لي سوبفونسيون ديكيليبر و لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون هادو اي سون امبوزابل بور لو مونطون اور تاكس. لي روبريز سور سوبفونسيون دانفستيسمون اللي هضرنا عليهم حتى هما اي سون امبوزابل. لي بيناليتي اي لي دي روسو، كي تشوفوا هنا راه كاينين لي بيناليتي اي لي دي، ولكن كاين لو مو روسو. يعني روسو يعني سي ان برودوي، يعني بيناليتي ولا دي راه ولات برودوي هنايا. فاش تسمعوا روسو يعني شي حاجه تسلماتها لونتربريز، يعني برودوي. شنلقاو في هاد لو كونت هذا؟ في هاد لو كونت هذا سون اونجستري لي سوم روسو كونتر ديزونغاجمون، يعني عدم الالتزام توتال او بارسيال دان كونترا. يعني شنو تلقاو في هاد لو كونت هذا؟ تلقاو هادوك المبالغ الماليه اللي تتقبضهم لونتربريز. علاش؟ بالمقابل ديالاش؟ هو عدم الالتزام بواحد الطرف سنات معاه لونتربريز واحد لو كونطرا، وهذاك الطرف الاخر ما التزمش بهذوك البنود اللي جايين في هذيك الكونطرا. يعني اما ما التزمش، اما ما التزم بالبنود كامله، ولا ما التزمش بواحد البند من هذوك البنود. يعني هنا واحد ديزونغاجمون اللي هو بارسيال في هذاك الكونطرا. سوبوندون لي ديت سوم دوف اتر مونسيوني او كونطرا، يعني هاد لي سوم هادو هاد لي بينالتي ولا هاد لي دي روسو خصهم تمونسيونا في هذيك الكونطرا اللي ثانيين عليها لي دو بارتي. يعني او كا او الا مثلا احترمتيش هاد البوند هذا شحال غادي تخلص، الا ما احترمتيش هاد البوند الثالث شحال غتخلص. يعني هاد لي سوم هادو دو اتر مونسيوني في هذوك الكونطرا، لحقاش باش يسنيو عليهم لي دو بارتي يعني تيوليو ملزمين انهم يحترموا هذوك البنود اللي سناو عليهم. بالنسبه لو دي كاين لي دي لي بيناليتي. بالنسبه لي دي هما المصادرات. يعني تلقاو مثلا واحد لو كليون عطا واحد الشركه واحد لافونس باش انه غادي يشري من عندها واحد لي برودوي، ولا السوم دارجون كي دو اتر بايي باغ لا بارتي كي سي ديزونغاجي كومبليتومون دان كونطرا اون فافور دو لوتر بارتي كونتراكتون، يعني لو كليون. دابا شنو هو لو دي هو انه فاش يبقى واحد الشركه غادي تبيع واحد المنتوج لواحد لو كليون. بيان سور هذاك الكليون عطاه واحد لافونس، عطاه واحد المبلغ د المال اللي هو بحال العربون باش انها تبيع له واحد المنتوج. ولا هذيك لا سوم اللي غادي يفيرسيها هذاك لو كليون الا ما احترمش هذوك البنود اللي جاو في هذاك الكونطرا اللي سناتها الشركه مع هذاك لو كليون.
يعني اون فوا هذاك الكليون ما احترمش شي بوند من هذوك البنود اللي جايين في هذاك الكونطرا، ولا أنه تخلى على هذيك على داك الشيء اللي كان باغي يشري من هاد الشركة، هذيك لافونس راه تتولي تتصادرها الشركة تتولي الشركة هي اللي تاخذها له وتتسمى NDD. علاش؟ لحقاش الشركة راه كيما تعرفوا راه حركات واحد المجموعة ديال العاملات، سبورتات واحد المجموعة ديال لي شارج باش أنها تبيع هذيك لو برودوي ولا هذيك لا مارشانديز لهذاك الكليون، في التالي هو تيصدق مقلوب عليها تيقول لها أنا ما بغيتش هذيك لا مارشانديز. يعني اون كونتر بارتي لونتربريز باش تكوفري هذوك لي شارج تاخذ له هذيك لافونس باش بها تقدر تغطي هذوك النفقات اللي تحملاتهم باش انها توفر له هذاك المنتوج، واما تيفرسي له واحد لا سوم دارجون. وما تنساوش بانه راه سايني على داك الشيء في لو كونطرا، راه كيما قلت لكم هاد سميتو هاد لي سوم هادو، هاد لي دي ولا هاد لي سوم دارجون اللي خصهم يتفيرساو ولا ما تحترمش شي واحد شي طرف من هاد الاطراف اللي صنعوا هاد الكونطرا، راه خصهم يتمونسيوناو خصهم يتكتبوا في لو كونطرا. بالنسبة للبيناليتي، البيناليتي هي مثلا اون سونكسيون، يعني واحد العقوبة. C'est une somme d'argent qui doit être payée par la partie responsable de l'exécution، يعني لو فورنيسور. يعني هادي واحد المبلغ مالي اللي خص هذاك لا بارتي اللي ريسبونسابل ليكزيكسيون، يعني داك الشخص اللي غادي يقدم لنا ديك الخدمة مثلا، ولا غادي يجيب لنا ديك لا ماتيير بروميير، ولا غادي يجيب لنا ديك لا مارشانديز. pour tout retard de la réalisation ou non respect d'une clause de contrat. يعني إلا تعطل علينا مثلا الشرط تيكون مونسيوني بالسور في الكونطرا، مثلا إلا تعطل علينا مثلا لونتربريز، هذاك الفورنيسور تيجيب لونتربريز واحد لا ماتيير بروميير. كي تتعرفوا لونتربريز تكون محركه ليد العامله ديالها لما كان خدامين كلشي خدام، يعني خصها لا ماتيير بروميير، خص هذاك لو سيكل ما يوقفش، ديما لا برودكسيون تكون. يعني إلا تعطل عليها لا دار شي غوطار، هذاك الفورنيسور ما جابلاش لا ماتيير بروميير في لو طون ديالها، ولا ما احترمش شي بوند من هذوك البنود ديال هذيك الكونطرا اللي سنا مع الشركة. مثلا أنا قلت له جيب لي واحد لا مارشونديز ولا واحد الماتيير بروميير، مثلا الأصل ديالها خصو يكون من ألمانيا ولا من شي دولة اللي معروفة بلي العاملة ديالها مزيانة، هو مشى جاب لي شي ماتيير بروميير ولا شي برودوي جابوا لي مثلا من الهند ولا من الصين ولا من شي دولة اللي العاملة ديالها ماشي كاليفي وما معروفاش بالمصداقية ديال المنتوجات ديالها. يعني هنا راه كاين واحد لو نو ريسبي ديال لي كلوز ديال لي كونطرا. أنا في نهار سنيت معاك الكونطرا اتفقنا على أنك ها المنتوج اللي تجيب لي هذا المنتوج من ألمانيا، يعني خصك تحترم هاد الكلوز هادي. إلا ما احترمتيهاش راه غادي تخلص واحد لا بيناليتي، غادي تفرسي واحد لا بيناليتي. au bénéfice bien sûr d'autres parties contractantes يعني لا سوسيتي. يعني هاد لا بيناليتي راه تيفيرسيها للفورنيسور لا سوسيتي إلا ما احترمش الكلوز من هاد إلا ما احترمش شي بوند من البنود ديال هاد الاتفاق اللي كان ولا ديال هاد الكونطرا ديال هاد العقد اللي كان ما بينه وبين الشركة. وبيان سور حتى الشركة عاوتاني كذلك إلا ما احترمتش شي عقد من هاد شي عقد ما احترمتش شي بوند من هاد البنود اللي جايين في هاد العقد، راه حتى هي عاوتاني تتفيرسي واحد لا بينالتي لهذاك سميتو تفيرسي واحد المبلغ مالي لهذاك الفورنيسور. راه بجوجهم تيتحملوا المسؤولية. دابا غادي ندوزو واحد البرودوي واحد آخر اللي هو لي ديغريفمون ديال لامبو، يعني لو كونت 7582 الإعفاء الضريبي. غادي نشوفو شنو هو هاد لي ديغريفمون ديال un dégrèvement d'impôt est une diminution totale ou partielle pratiquée sur le montant de l'impôt dû par le redevable. يعني شنو هو الديغريفمون بالعربي؟ هو الإعفاء الضريبي. هي واحد التخفيض، إما تيكون هذاك التخفيض ولا هذاك الإعفاء ولا كيما بغيتو تسميوه، إما تيكون إعفاء ولا هذا التخفيض إما كلي على هذاك المبلغ ديال هذاك الضريبة اللي خص لونتربريز تخلصها، ولا تيكون إعفاء جزئي، إما إعفاء كلي ولا جزئي pratiqué sur le montant de l'impôt dû par le redevable. يعني هنا قلنا le redevable ما قلناش le contribuable، لحقاش لو كونتريبيابل عطا الكرة للغودوفابل، والغودوفابل دابا الكرة في رجليه اللي خصو يفيرسيها لادمينستراسيون فيسكال. هذاك الشيء باش قلنا للغودوفابل. الكونتريبيابل ما كاينش هنا، صافي الكونتريبيابل سالات المهمة ديالو، عطا الكرة للغودوفابل، الغودوفابل دابا خصو يفيرسي هذاك لامبو ولا هذيك لا تاكس خصو يفيرسيها l'administration fiscale. هاد لو ديغريفمون دامبو il est accordé par l'administration fiscale، يعني il est accordé تعطيه شكون؟ تعطيه لدار الضريبة. وبارفوا راه تقدر تكون حتى بارفوا إلا دخلت الشركة في نزاع مع دار الضريبة ووصلوا للمحكمة، راه تقدر المحكمة هي اللي تنطق بالحكم ويكون هاد الديغريفمون دامبو المحكمة اللي تصدر. لي فورم ديال لي ديغريفمون، شنو هما لي فورم اللي تلقاهم في هاد الإعفاء الضريبي؟ إما تلقاو ريدكسيون، إما تلقاو واحد لانيلاسيون، يعني ريدكسيون يعني تخفيض، ولا انيلاسيون يعني إلغاء كلي كاع ما تيبقاش هذاك لامبو، ولا غوميز يعني تخفيف، ولا ريستيتيسيون يعني الرد
ديال واحد لامبو إلا كان لامبو فيرسي كثر من داك الشيء اللي خصو يتفيرسا، ولا رومبورسمون إعادة مال ولا ديمينيسيون. هادو راه كاملين هاد 6 ديال لي مون اللي عطيتكم ولا هاد 6 ديال لي مون اللي عطيتكم راه كامل سون دي فورم ديال لي ديغريفمون. يعني أنت إلا لقيتي مثلًا في شي phrase réduction ديال l'impôt dû par la société عرف بأنه c'est un dégrèvement، ولا لقيتي مثلًا remboursement ديال واحد le montant ديال l'impôt عرف بأن c'est un dégrèvement، يعني produit automatiquement produit non courant produit imposable. غنشوفو دابا لي تريتمون ديال لي ديغريفمون. تنبداو أول حاجة شنو هو خصنا أول حاجة نعرف، خصني نعرف هذاك لامبو اللي تعطى عليه هاد الديغريفمون، اللي تعطى عليه هاد الإعفاء الضريبي. هذاك لامبو دابا في لي زامبو كاين لي زامبو ديدكتيبل و لي زامبو نون ديدكتيبل، يعني كاين لي زامبو اللي عندنا الحق نقصوهم وكاين لي زامبو اللي ما عندناش الحق نقصوهم. لي زامبو ديدكتيبل يعني لي زامبو اللي عندنا الحق نقصوهم تلقاهم في الكلاس 6، يعني تلقاهم parmi les charges، ولي زامبو نون ديدكتيبل تلقاهم في الكلاس 4، يعني في الباسيف، باسيف سيركولون هors trésorerie. باغ اكزومبل بالنسبة لي زامبو ديدكتيبل تلقاو في لاكاس 6 تلقاو لا تي بي، يعني لا تاكس بروفيسيونيل، تلقاو لا تاكس سور لي فييكول، تلقاو لا تي في نون ريكوبيرابل، تلقاو لي droits d'enregistrement إكسيتيرا. بالنسبة لي زامبو نون ديدكتيبل تلقاو في لاكتيف سيركولون هors trésorerie يعني لا كلاس 4، تلقاو الياس، تلقاو اليار، تلقاو لا تيفيا ريكوبيرابل إلى آخره. فيسكالمون فاش يكون هاد الديغريفمون فيسكالمون فيسكالمون فاش يكون هاد الديغريفمون عنده علاقة بلي زامبو ديدكتيبل، يعني هاد الديغريفمون عنده علاقة بلي زامبو ديال لا كلاس 6، يعني اوترومون دي هاد الديغريفمون عنده علاقة بلا تي بي ا ولا تاكس سور لي فييكول ولا تي في نون ريكوبيرابل ولا دروا دونجسترومون، باش تيكون في هاد لوكا هذا راه التريتمون ديالو سي لي كونتابيليزي ريان افير. يعني هاد الديغريفمون إلا كان عنده علاقة بهاد لي زيليمون بهاد لي زامبو اللي عندهم علاقة بلا كلاس 6 راه إلا كانت كونطابيليزي هاد ديغريفمون راه غيان افير، يعني راه ديجا دايز في لا كونطابيليتي ديالنا، راه ديجا دايز في لي برودوي نون كورون، يعني غيتامبوزا بلوطو ديال الياس. سي il n'est pas comptabilisé دابا إلا ما كانش هاد الديغريفمون ما كانش كونطابيليزي، سي il n'est pas comptabilisé il doit être réintégré، يعني ما كونطابيليزاش الكونطابل، يعني نساه مثلا إلى آخره، خصنا نعاودو نردوه للريزولتا كونطابل، خصنا نعاودو نردوه لي برودوي نون كورون باش أننا نطبقو عليه اللوطو ديال الياس. نشوفو دابا إلا كان هاد الديغريفمون عندو علاقة بلي زامبو نون ديدكتيبل، يعني هاد الديغريفمون عطاتو للدولة، عطاتو لادمينستراسيون فيسكال، عطاتو لهاديك دار الضريبة، عطاتو للدولة، عطاتو للشركة وعنده علاقة سوا بالياس سوا باليار سوا بلا تي في ريكوبيرابل إلى آخره. هاد الديغريفمون راه نون امبوزابل، يعني ما تيخضعناش ما تيخضعش الضريبة على الشركات، ما تيخضعش للياس. التريتمون ديالو دابا فيسكالمون راه قلنا بأن الديغريفمون نون امبوزابل. دابا التريتمون ديال هاد الديغريفمون سي لي كونطابيليزي ا ديدوير، يعني إلا كونطابل باغ ايغور دوزو باغمي لي برودوي نون كورون دوزو باغمي لي برودوي، راه خصني أنا شنو ندير، خصني نقصو، خصني غوترونشيه، خصني نخرجو من هاديك خصني نخرجو من هاديك لو ريزولتا كونطابل لحقاش إلي نون امبوزابل، يعني خصني نديرو لا ديدكسيون، خصني نقصو. سي il n'est pas comptabilisé rien à faire، يعني ما تندير والو، يعني علاش rien à faire لحقاش راه نو امبوزابل، يعني راه واخا أنا نديرلو لا ريانتيغراسيون نعاود نردو راه غادي نعاود نقصو لحقاش إلي نو امبوزابل. دونك في الآخر المرحلة آخر مرحلة راه خصك تنقصو، يعني أدي ولكن il faut le mentionner، خصنا il faut mentionner بأن لو كونطابل il n'a pas enregistré هاد لو برودوي هذا. نشوف عاوتاني les produits non courants toujours constitués par les dons reçus de l'État et les collectivités locales ou tiers. هاد les dons شنو هما؟ هادو واحد المساعدات، واحد الهبات مالية تعطيهم الدولة ولا les collectivités locales، يعني الجماعات المحلية ولا دي tiers يعني أشخاص يعطيوهم للشركة، وبيان سور هاد les dons هادو اللي تتقبضهم الشركة يعني راه reçu، راه مازال غادي نشوفو إن شاء الله في les dons versés، راه كاين من لونتربريز تتقبض هاد les dons هادو، هاد الهبات راه حتى هي تقدر تفيرسي، تقدر أنها تعطي حتى هي هاد الهبات هادو. بالنسبة لي dons reçus يعني produits راه ils sont imposables، راه ils font partie des produits non courants ولكن ils sont des produits imposables. Les indemnités des assurances reçues يعني هادوك التعويضات اللي تعطيونا هادوك الكومباني d'assurance، des sommes d'argent versées par une compagnie d'assurance suite à un sinistre. شنو هما دابا هاد التعويضات وهاد لي زانديمنيتي؟ كتعرفوا لونتربريز راه تتفيرسي كل عام دي بريم داسيغونس، يعني تدير واحد لاسيغونس، مثلا تدير واحد لاسيغونس على لو فول، تدير واحد لاسيغونس على الفيضان إلا كانت جاية في شي منطقة في شي بلاصة تيفيض عليهم شي نهر ولا شي بلاصة مهددة بشي كوارث طبيعية، تدير لاسيغونس مثلا كونتخ الفول إلا كانت هاديك المنطقة إلا كانت ديك الشركة جاية في واحد شي منطقة اللي هي
اللي هي مهددة دائمًا بسرقة ديال l'assurance survol إلى آخره. دابا l'entreprise فاش تفيرسي هادوك les primes d'assurance اللي هما des charges en contrepartie نهار تيوقع واحد le sinistre نهار تتوقع واحد الكارثة اعتذر يعني نهار تتوقع هذيك الكارثة مثلًا داك الواد اللي هي دايرة واحد لاسيغونس عليه أنه نهار يفيض عليها، راه نهار يفيض عليها تدخل هذاك الماء يدخل للشركة ويخسروا لها الآلات ولا تخسر لها لا مارشانديز ولا لا ماتير بروميير ديالها، راه اون كونتر بارتي راه خص هذيك لا كومباني داسيغونس تعطي واحد لانديمنيتي تعوّض ديك الشركة على هذيك الخسارة، تيخرج الخبير ديال ديك لا كومباني داسيغونس ديال هذيك لاسيغونس تيخرج تيقيّم هادوك الخسائر اللي وقعت في الشركة، وتتخرج هذيك لا كومباني داسيغونس تعطي للشركة واحد لانديمنيتي داسيغونس، وهاد لانديمنيتي داسيغونس هاد التعويض على هذاك لو سينيستر التعويض على هذيك الكارثة اللي وقعت للشركة واللي كبّداتها خسائر، هاد التعويض هذا راه بيان سور راه برودوي reçu واحد البرودوي نون كورون عنده واحد الكاركتير إكسيبسيونيل، يعني راه ماشي دائمًا تيوقعوا كوارث، راه ماشي كاركتير كورون، راه ماشي ديما واقع تيوقعوا الكوارث، يعني هاد الكوارث تيكونوا نون كورون إكسيبسيونيل مرة تيوقعوا، هذاك الشيء باش هاد البرودوي هذا راه كاين في لي برودوي نون كورون. هاد لانديمنيتي هذا فاش تقبضها الشركة راها imposable. بالنسبة لي rentrées sur créances soldées لو كونت 7585 هاد لو كونت هذا شنو تلقاو فيه؟ هذا واحد لو كونت اللي تنأونجسترو فيه في الكريدي بيان سور هذا الكونت هذا تيتكريديتا لي rentrées sur les créances déjà considérées comme irrécouvrables et comptabilisées au compte يعني تنأونجسترو فيه واحد لي créances ولا ديال يعني واحد ديك الفلوس اللي كنا تنسالو لهادوك واحد لي كليون واحد الزبناء ديالنا وبيان سور ولات irrécouvrable يعني ما يمكنش لونتربريز أنها صافي يعني فقداتها لونتربريز يعني ما يمكنلاش تردها يعني واحد النهار ما تقول لونتربريز بأني ما عمري ما ردت هاد الفلوس هادي بيان سور هاد لا بيرت هادي ديال هاد لي كريونس راه تيتكونطابيليزاو إما في الكونت 6182 يعني بيرت سور كريونس إيريكوفرابل وهاد لا بيرت هادي ولا هاد لو كونت هذا راه كاين باغمي لي شارج كورونت وكاين عاوتاني واحد لو كونت واحد آخر اللي هو 6585 هذا لو ميم كونت تا هو تيكونستاتي لا ميم بيرت ولكن سميتو créance devenue irrécouvable لا ديفيرونس ما بيناتهم الأول عنده واحد لو كاركتير كورون يعني شارج كورونت وهذا شارج نون كورونت يعني إكسيبسيونيل يعني ماشي ديما لونتربريز تستعمل هاد لو كونت هذا باغ كونطخ الكونت الأول يقدر يكون بزاف ديال لي كليون اللي عندها طاحوا في هاد اللوكا هادي غادي نشوفو الفرق بيناتهم بالنسبة لو كونت 6182 perte sur créance irrécouvrable يعني قلنا بأن c'est une charge courante باش نهضروا أن على واحد البيرت اللي هي اوردينير ولا كورونت شنو خصنا نديرو؟ خصنا بعدا واحد لو كليون كنكونو تنتعاملوا معاه عادي وواحد النهار تنعرفوا بأنه راه ولا ما مزيانش يعني مابقاش يخلص في الوقت يعني واحد لا بيرت راه تقدر تكون معاه هنا تنقطو داك لو كليون وتنعاودو لو كلاسمون ديالو تنحيدوه من لي كليون عاديين وتردو في لي كليون دو تو إليتيجيو يعني شنو تنديرو تنديبيتيو كليون دو تو إليتيجيو وتنكريديتيو كليون حنا هنا درنا له هنا الغوكلاسمون يعني خرجناه من لي كليون اوردينير اللي هما عاديين وردينا كليون دو تو إليتيجيو زائد على هادشي تندير واحد لا بروفيزيون باش نكونستاتيو هاديك لا بيرت اللي هي بروبابل يعني اللي تقدر أنها تكون واحد النهار واخا مازال ما وقعت لحقاش كتعرفوا selon le principe de prudence يعني راه les produits ils sont comptabilisés après avoir été acquis à l'entreprise باغ كونطخ لي شارج اون فوا لونتربريز أنها تحسب واحد لا شارج كاينة خاصها تكونطابيليزيها يعني هداك الشيء باش درنا لا بروفيزيون باش أن لونتربريز تحمي راسها من هاديك لا بيرت هذا في لارتيكل الثاني في لارتيكل الثالث نهار صافي لونتربريز تعرف بأن هذاك لو كليون صافي راه انسولفابل راه ما عمره ما يرد ديك لا كريونس ولا داكشي اللي تتسال لونتربريز شنو تديبيتي بيرت سور كريونس إيريكوفرابل يعني هاد لو كونستا 182 اللي عنده داك الكاركتير كورون وتديبيتي عاوتاني كذلك إيتاتي فيا فاكتوري لحقاش نهار جات تبيع هذيك لا مارشانديز ولا هذيك لا ماتيغ بروميير ولا هذاك البرودوي ديالها بيان سور راه داك لو كليون راه خلص لا تيفيا يعني هنا غادي نديبيتيو لا تيفيا فاكتوري باش نقصو المونطو ديال هاد الكريونس اللي ضاعت وفي المقابل يعني في البارتي ديال الكريدي غادي نكريديتيو كليون دو تو إليتيجيو باش نسولديوه وهادشي هاكا غيكون عندنا ليكيليبر ما بين بارتي droite ولا بارتي gauche هادي هي لا بيرسون كريونس إيريكوفرابل يعني قلنا بأن عندها واحد الكاركتير كورون شفنا هذا هو لونشينمون ديال الكونطابيليزاسيون ديالها غادي نشوفو دابا لو كونت الآخر ديال 6500 اللي هو كريونس دوفوني إيريكوفرابل يعني واحد لا شارج نو كورونت يعني هادي إكسيبسيونيل شنو تلقاو في هاد لو كونت هذا تيكونستاتي لنا هادوك لي كريونس هادوك المبالغ المالية اللي لونتربريز دارت فيهم مع واحد لو كليون كتعرفوا واحد لو كليون بيان سور تيكون مزيان مع لونتربريز فيديل تيخلص في الوقت
يعني ما عمر لونتربريز ما بقات معاه مشكل تقول لهم دابا 30 يوم غادي تخلصني، تيخلصها هو قبل كاع، تيخلصها نهار 20 ولا نهار 25 إلى آخره، يعني كليون فيديل يسولفها، يعني ما عمر لونتربريز بقات معاه شي مشكل. واحد النهار هذاك لو كليون tout à coup طق تيطيح، صافي إما مثلًا خوا البلاد، إما مثلًا دخل الحبس، إما وقع في واحد لافاييت، إما واحد لا كريز إلى آخره، يعني مجموعة د المشاكل يقدر يطيح فيهم، يعني ما عمر لونتربريز كانت أنها تظن أن هذاك لو كليون غادي تلقى معاه مشكل ولا غادي تطيح في هذيك لا كريونس وهاديك الفلوس اللي تتسالو، هذاك الشيء باش نكونستاتيوها ديك لا بيرت تنكونستاتيوها في هاد الكريون devenu irrécouvrable. كيفاش تنديرو الكونطابيليزاسيون ديالها؟ تنديبيتيو هاد لو كونت هذا كريون devenu irrécouvrable نديبيتيو عاوتاني étaté via facturé كيما قلت لكم في لو كونت ديال البيرت sur créance irrécouvrable وen contrepartie تنكريديتيو لو كونت كليون، يعني كي تشوفوا هنا راه ما كلاسيناش لو كليون ديالنا، يعني ما خرجناش من لي كونت كليون اوردينير يعني لي كليون سولفابل دينا لي كونت ديال لي كليون ليتيجيو دو تو اي ليتيجيو، يعني هنا راه درنا له الكلاسمون، هنا ما درناش له كلاسمون ديالو، يعني لحقاش كان كليون فيديل ما عمرنا ما كنا تنظنوا أنه ندخلوا معاه في مشاكل. باغ كونطخ في هاد لو كا هادي ديال بيرسو كريونس إيريكوفابل يعني راه كنا واحد النهار عارفين بأن واحد النهار هاد لو كليون هذا راه يقدر يهبط لنا ولا يقدر يسرق هذاك الفلوس ديال هاديك الشركة، راه هاداك الشي تنسالوه، راه يقدر واحد النهار نضيعوا فيه معاه، هاداك الشي باش درنا له لو غوكلاسمون، هاداك الشي باش كونستاتينا البروفيزيون وفي التالي بيان سور فاش يولي انسولفابل يعني ما يقدرش يرد ديك الفلوس ديالو تنكونستاتيو هاد لا بيرت هادي. دابا بعد ما عرفنا هاد جوج لي كونط عرفنا الفرق بيناتهم والكونطابيليزاسيون ديالو، دابا واحد النهار مثلًا سوبوز هذاك لو كليون مثلًا بان، هذاك لو كليون مثلًا بعد ما كان مختفي بان، ولا مثلًا خرج من هذيك الضائقة المالية اللي كان فيها. واحد النهار ولا دخلوا وسطاء مثلًا ما بين الشركة وهاداك لو كليون، هذاك لو كليون قرر أنه يرد ديك الفلوس اللي تيسال الشركة باش أنه يعاود يبدا مع واحد الصفحة جديدة، باش أنه ما يخسرش عاوتاني مع الشركة باش يبقى هاكا الكليون ديالها مزيان فيديل بيان سور لونتربريز كما تتعرفوا راه تعطي دي ريدكسيون كوميرسيال فينونسيير لي كليون اللي هما فيديل ديالها، يعني باش ما يعاودش حتى هو عاد يعاود يفتح صفحات جداد مع شركات أخرين، قال شنو راه نعاود نرجع لديك الشركة اللي تتسالني، رد لها داك الشي اللي تتسالني ونبدا مع صفحة جديدة. هذيك الفلوس اللي تيرد لها هي رونطخي سور كريونس سولدي، يعني حنا سولدينا ديك لا كريونس، يعني فاش ديبيتينا هاد لو كونت ولا هاد لو كونت هذا، يعني راه اون كونتر بارتي سولدينا هذيك لا كريونس ما بقاش الدور عندنا كاع في لو بينو هذا. واحد النهار قال راه شنو راه نخلص الشركة، داك الشي باش هذيك الفلوس غادي يعطي للشركة على اون كونتر اللي عندها علاقة بهذيك لا بيرت اللي كانت كونستاتات، هذيك الفلوس تسمى رونطخي سور كريونس سولدي، وبيان سور راه حتى هي لي امبوزابل. دابا لو تريتمون فيسكال دابا شفناه دابا لو تريتمون كونطابل، دابا اش تقول لا فيسكاليتي؟ تلقاو لو كان الأول، شنو في لو كان الأول تلقاو؟ Si la perte n'a pas été enregistrée parmi les charges ou par sa nature, il n'est pas déductible. يعني هذيك لا بيرت هاد لا بيرت سو كريونس irrécouvrable هذيك لا كريونس ديفوني irrécouvrable اللي هما دي شارج إلا ما تانجستراش parmi les charges يعني ما دازوش عندنا في لا كونطابيليتي ديالنا parmi les charges ما دازوش parmi les charges courantes ولا ما دازوش parmi les charges non courantes. إلا ما دازوش parmi les charges non courantes ولا par sa nature يعني l'entreprise ما عندهاش الحق il n'était pas déductible l'entreprise ما عندهاش الحق تنقصهم هذيك لا rentrée sur créance soldée n'est pas imposable. يعني هاد لو كونت هذا ولا هادوك الغونطخي سور كريم سولدي هادوك الفلوس اللي قطات الشركة إنو سون سولدي ني با امبوزابل يعني ما خاضعينش للضريبة على الشركات. نشوفو العكس اللي هو الدوزيام كا سي لا بيرت a été enregistrée parmi les charges يعني هاد لا بيرت هادي دازت parmi les charges courantes ولا les charges non courantes. لا غونطخي سور كريم سولدي إلي امبوزابل يعني هاديك الفلوس اللي غتقبض ولا هاديك الفلوس اللي غادي يفيرسي داك لو كليون اللي هو اللي سولدينا لا كريونس ديالو يعني فاش غادي يعطيه هو يخلص الشركة هاديك يعني غونطخي سور كريونس سولدي هاديك الفلوس اللي عطاها راها امبوزابل يعني خاضعة للضريبة على الشركات. بهاد الغونطخي سور كريم سولدي غادي نوصلوا للنهاية ديال الدرس ديال النهار هذا، والنصيحة ديال اليوم كما عودتكم في الآخر ديال كل فيديو إن شاء الله غادي نحاول نخلي لكم واحد النصيحة اللي غادي تفيدكم إن شاء الله في حياتكم اليومية إما في حياتكم الدراسية ولا العملية إلى آخره. النصيحة ديال اليوم هي يوم الامتحان. يوم الامتحان كما تتعرفوا أن الطالب راه عنده الطالب ولا لو ستاجير راه عنده حقوق وعنده واجبات. نبداو بالواجبات ديالو. الواجبات ديالو أنه يجيب الكالكولاتريس ديالو، جوج كالكولاتريسات، يجيب جوج ديال لي بلون كونطابل ديالو، يجيب البلونكو، يجيب الأقلام ديالو، المهم المسطرة ديالو، يجيب كاع المسائل اللي غادي يحتاج، ويلتزم بالهدوء، ما يقبلش، ما يهضرش مع صاحبو إلى آخره، هادو كاملين الواجبات ديالو. نشوفو عاوتاني في أوتر بارتي شنو هما الحقوق ديالو، كيما عنده واجبات راه عنده حقوق، شنو هما الحقوق ديالك نهار الامتحان؟ نهار الامتحان عندك مجموعة ديال الحقوق، من بين الحقوق واللي تيطيحوا فيها المجموعة ديال الطلبة ولي ستاجير وهو أن فاش تحط هاديك الورقة ديال الامتحان وتتبدا خدام، فواحد الوقيتة توصل لواحد التمرين اللي ناقصك واحد لانفورماسيون،
يعني إلا ما كانش ديك لانفورماسيون راك تبلوكيتي تما، مشى لك لو موديل وهذاك لو موديل ولا هذيك النقطة غتبقى مكرافية لك في l'histoire ديالك. يعني أنا فاش غادي تنطيح في هذا المشكل هذا في هذا الموقف هذا وأنا متأكد 100% بأنني خصني هذيك لانفورماسيون باش نكمل الامتحان، تنستدعي واحد من هذوك الفريق ديال الحراسة تنقول له يجزيك بخير واش ممكن نهضر مع الأستاذ المشرف على الفريق ديال الحراسة، تيجي داك الأستاذ المشرف تنقول له يجزيك بخير واخا ناقصنا واحد لانفورماسيون هنا، إلا كان ممكن استدعي الأستاذ ديالنا باش يعطينا هاد الكومبليمون دانفورماسيون، وهذا راه حق من الحقوق ديالك يعني لاكسي à لانفورماسيون، يعني راه أي مواطن مشى لشي إدارة عمومية راه من الحق ديالو لانفورماسيون، يعني لاكسي لانفورماسيون راه حق من الحقوق، حتى أنت كطالب راه الامتحان راه عندك حق في هذيك المعلومة، وما تنساش بأن هذيك المعلومة ولا هذاك الموديل إلا تمشي فيه شي نقطة خايبة وكان عندها علاقة بهذيك لانفورماسيون راه تتبقى لك مكرافية لك في المسيرة الدراسية ديالك، وتقدر هذيك النقطة هذاك الموديل إلا كنتي من بعد باغي دير واحد الماستر ولا بغيتي دير واحد التخصص اللي هو بيان ديفيني، إلا كانت عندك شي نقطة اللي هي عيانة في هذاك لو موديل راه تقدر ما تقبلش في هذاك لو ماستر. هذه النقطة الأولى يعني l'accès à l'information. النقطة الثانية كذلك اللي تيطيحوا فيها مجموعة ديال الطلبة بحكم التجربة ديالي واللي شفت أنه نهار الامتحان مثلًا خاصة الطلبة ولا الجامعات اللي تعتمد على الQCM. هذاك الQCM parfois الطالب تيخلي هذيك الورقة ديال التمر ديال الQCM حتى الآخر عاد تيبغي يعمرها. اش تيوقع أنه في الآخر فاش يبغي يعمرها مع الزربة ومع لو ستريس وخصو يرد الورقة في الوقت ديالها تيقدر أنه يغلط في هذيك الورقة ديال التحرير اللي تيكوشي فيها العلامات ديال لي بون ريبونس ديال لي كيستيون، تيقدر يغلط في هذيك الورقة ديال التحرير اللي تيكوشي فيها العلامات، فاش يغلط تيطلب من الفريق ديال المراقبين ولا ديال الفريق ديال الحراسة تيطلب منه واش ممكن تعطيني ورقة وحدة أخرى راني غلطت في هذه، تيقول له لا ما يمكنش راه ما بقاوش، يعني تيطيح الطالب في واحد المأزق، تيولي حاصل ها الورقة عنده خاسرة ماشي هي هاذيك، يعني الموديل كامل مشى له يقدر يجيب فيه صفر قدامه يتيشوف، والكونتر بارتي عاوتاني في المقابل ما عندوش الورقة فين يكتب، شنو غادي يدير الطالب في هاد الوكا هادي؟ يعني راه اون كونتر بارتي راه في هاد الحالة هادي راه الطالب راه من حقه أنه يكون عنده ورقة باش فاش يكتب فاش يروبورتي هادوك لي ريبونس اللي هما جوست ديالو، يعني غلط في الورقة الأولى راه من حقه في الورقة الثانية. هذا حق من الحقوق، وبيان سور راه كاين مجموعة ديال الحقوق وكاينين عاوتاني مجموعة ديال الواجبات، غنحاول غير نعطيكم واحد جوج من كل حاجة باش أنك تعرف بأن عندك حقوق كيما عندك واجبات راه عندك حقوق. كنتمنى من الله أن الفيديو د هذا النهار تكونوا استفدتوا معايا إن شاء الله فيه. الفيديو الجاي إن شاء الله اللي هو الفيديو رقم 4 غادي نشوفوا التريتمون ديال لي برودوي، غادي نشوفوا هادوك لي برودوي نون امبوزابل، يعني شنو هما هادوك لي زيلمون ديال لا كلاس 7 اللي هما نون امبوزابل يعني ما خاضعينش للضريبة على الشركات، وبيان سور هاد لابارتي هادي ديال لي برودوي نون امبوزابل راه مقسومة على جوج بارتي، كاينة فيها بارتي 1 وكاين لا بارتي 2، لحقاش طويلة بزاف منقدرش نديرها كاملة في فيديو واحد، داكشي باش أنني قررت أنني نقسمها على جوج. نتمنى لكم حظ سعيد ومسيرة موفقة إن شاء الله، وما تنساوش إلا احتجتوا أي حاجة أنا راه الإشارة ديالكم خليوها لي في كومونتير إن شاء الله، وبإذن الله نجاوبكم عليها إن شاء الله. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.